أعزائي الطلاب، أهلا وسهلا بكم بالمحاضرة الرابعة من محاضرات علم الموصول سيولوجي. في هذه المحاضرة سوف نتناول إن شاء الله جدول التلقيحات أو جدول التحصين الخاص بالأطفال من عمر ما بعد الولادة إلى حد عمر 4 سنوات. في جدول اللقاحات Schedule of Vaccination in Iraq هنلاحظ at birth بعد الولادة اللقاح يكون عندنا BCG اللي هو ضد مرض السل، ثم ال OPV0 عفوا اللي هو ضد مرض البوليو شلل الأطفال الذي يعطى أورالي أو والجرعة تكون عندنا 0، ثم ال HPV1 اللي هي الجرعة الأولى من لقاح الذي يستخدم ضد مرض الهيباتيتس بي. بعد شهرين حيكون عندنا البنتافيلنت فاكسين اللي هو اللقاح الخماسي، وهو مثال طبعا على الكومبينيشن فاكسين. إذا تذكرون أخذنا مصطلح الكومبينيشن فاكسين من يكون عندنا عدة أنتيجينز في لقاح واحد. هذا يشمل لي اللقاح ضد الدفتيريا اللي هو مرض الخناق، تيتانوس اللي هو البزاز، بروتوسيس اللي هو السعال الديكي، وكذلك الهيموفيلس انفلونزا تايب بي والهيباتيتس بي فيروس 2. طبعا صار عندي هنا 1 2 3 4 5، لذلك سميناه باللقاح البنتافيلنت اللي هو الخماسي، مثل ما نشاهدها قنينة اللقاح الخماسي أو فايل اللقاح الخماسي. كذلك عندي بعد شهرين عندي ال OPV1 اللي هي الجرعة الأولى ضد شلل الأطفال، ثم الجرعة الأولى ضد مرض أو ضد الروتا فيروس. بعد 4 أشهر عندي حيكون اللقاح الرباعي اللي هو quadruple vaccine اللي هو DTP2. عاد عندي هنا كان 1 DTP، هنا عندي DTP2، ثم الهيموفيلس انفلونزا 2 اللقاح طبعا أقصد، وال OPV2 and rotavirus 2. بعد 6 أشهر حيكون عندي pentavalent vaccine again اللي هو DTP3. هنا عندي 3 لقاحات أو 3 أنتيجينز، معناتها 3 أنتيجينز زائد هذا الرابع. حيكون عندي الهيموفيلس انفلونزا تايب بي فاكسين and HPV اللي هو الهيباتيتس بي فاكسين. هنا عندي هاي حتكون مثل ما ذكرنا number 3 dose، ثم ال OPV3 and rotavirus 3. بعد 9 أشهر عندي لقاح الميزلز الحصبة. بعد 15 شهرا حيكون عندي ال MMR اللي هي لقاح ضد الميزلز الحصبة، ثم الممبس النكاف والروبيلا اللي هي الحصبة الألمانية. بعد 18 شهر حيكون عندي quadruple vaccine again اللي هو DTP والهيموفيلس انفلونزا تايب بي فاكسين والOPV. حيكون عندي هنا بوستر نمبر 1. بوستر نمبر 1 بمعنى عندي جرعة منشطة الأولى للDTP والهيموفيلس انفلونزا بي والOPV. بعد 4 إلى 6 سنوات من الولادة حيكون عندي لقاح الDTP والOPV بوستر نمبر 2 بلس MMR2 اللي مثل ما ذكرنا سابقا هو للحصبة والنكاف والحصبة الألمانية. Administration of an OPV dose at birth 0 dose serves as a priming dose since it is not protective to the vaccine. For example, it fails to induce protective levels of neutralizing antibodies armed to interfering maternal antibodies and secretory IgA in breast milk, but still manage to produce enough memory B cells that can be boosted to have improved serological responses to future doses. نريد نقول بهذا الباراجراف بأن ال OPV0 هي تعتبر كجرعة أولية أو استهلالية، ومتعطيني الحماية الكافية أو الاستجابة المطلوبة من الاميون ريسبونس. ليش؟ ما يصير عندي fails to produce or induce protective levels of neutralizing antibodies بسبب
to interfering حيصير عندي تداخل مع الماتيرنال انتي بوديز، مثل ما ذكرنا سابقا انه الماتيرنال انتي بوديز تنتقل من الام الى الجنين عن طريق المشيمه IgG and secretory IgA in breast milk والIgA بالبريست ميلك. حيصير عندي هنا interference، تداخل بين عمل اللقاح والماتيرنال انتي بوديز. طبعا هناك عدة فرضيات بعد أن أجريت العديد من البحوث. هناك كان عدة فرضيات لتفسير هذا الانترفيرنس الذي يحصل بين الماتيرنالز انتي بودي مع اللقاح. من إحدى هذه الفرضيات هي الماسكينج، بأنه الباسيف انتي بوديز هذه اللي جاية عن طريق الماتيرنال اميونايزيشن راح تعمل لي بلوك أو نيوتراليزيشن لهذه الانتيجينات الموجودة باللقاح، بالتالي ما يصير لها استجابة كافية من قبل جهاز المناعي للطفل، لأنه راح تنقفل الريسبتورات هذه تجي مباشرة بالباسيف انتي بوديز الموجودة اوريدي اللي جت عن طريق الماتيرنال اميونايزيشن. وهناك فرضية أخرى أيضا لاقت قبول أكبر بعد إجراء عدة تجارب، وهي تتحدث على أنه يحصل عندي كروس لينكج. كيف يحصل هذا الكروس لينكج؟ يحصل عندي كروس لينكج. هاي الفرضية تقول أنه بما أنه البي سيلز عندها ريسبتورات خاصة للFC region للIgG antibodies، فمن يجيني maternal antibody، هذا maternal antibodies جاي passively عن طريق الأم، مرتبط عندي هنا بالفيروس أو الانتيجين، خلينا نقول الفيروس المضاعف أو الانكتيفيتد، هذا الفيروس جاي عن طريق اللقاح، ويرتبط بهاي منطقة من خلال منطقة الFC region بالبي سيل ريسبتور، سيؤدي إلى ما يعرف بالنيجاتيف سيجنالينج. حصير عندي إشارة سالبة تعمل inhibition للبي سيل activation. أعيد من جديد، هذه الفرضية التي لاقت قبولا بعد عدة تجارب أنه يصير عندي كروس لينكج، ارتباط عرضي. يحصل هذا الارتباط من يكون عندي انتي بودي جاي باسيف بالماتيرياليزيشن مع انتيجين اللقاح، هذا الكومبلكس راح يرتبط بالاف سي ريجن الخاص حصرا بالاي جي جي. هذا الارتباط يؤدي الى ما يعرف بالنيجاتيف سيجنالينج، بالتالي البي سيل تخفق في ان يحصل لها اكتيفيشن عندما يحصل ارتباط بين الانتي بودي او البي سيل ريسبتور هنا مع الانتيجين الخاص باللقاح، بالتالي هذا الكروس لينكج ادى الى تعطيل اشاره الاكتيفيشن هذه عن طريق عمل ما يعرف بالنيجاتيف سيجنالينج، والتي تؤدي الى ان يحصل تداخل بين الماتيرنال اميونايزيشن وبين اللقاح اللي انا ماخذه، بالتالي حيكون عندي immune response يخفق في انه يولد لي استجابة او يولد لي neutralizing antibodies. النوع الاول من اللقاحات مثل ما قلنا اذا رجعنا للجدول انه بعد الولادة مباشرة حيكون عندي الباسيلس كالميت-جوين اللي هو البي سي جي فاكسين، هنا طبعا نسبة الى العالمين الذي اكتشفوا هذا اللقاح Bacillus or Bacilli calmette-guerin. The live attenuated strain of Mycobacterium bovis, known as Bacillus calmette-guerin (BCG), uses shared antigens to stimulate the development of cross immunity to Mycobacterium tuberculosis. It lost its virulence in humans by being specially cultured in an artificial medium for years. بمعنى أنه أنا أستخدم هنا سترين المايكوبكتيريوم بوفيز اللي هي مضاعفة فقدت الفيريلنس مالتها واللي هي سبب لدى البقر، لكن اكو تشابه بالانتيجينات او بين المايكوبكتيريوم بوفيز والمايكوبكتيريوم تيوبركلوسيس اللي هي الضارية السبب السلبي بالإنسان. لذلك أنا حستخدم هذا التشابه في التلقيح ضد مرض التيوبركلوسيس الذي يسبب السل لدى الإنسان عن طريق أخذ السلالات المضاعفة من مايكوبكتيريوم بوفيز بعد تضعيفها وعمل سب كلتشرنج يستمر لعدة سنوات. سب كلتشر انه هي يصير عندي زرع
الميكوبكتيريوم بوفيز تحت ظروف معينة وإضعافها، وثم أخذ عينة من هذا الزرع وزرعه مرة أخرى بالوسط، بالتالي حيصير عندي الإضعاف، وهي بالحالة البكتيريا مثل ما قلنا سب كلتشرنج، بينما كانت في حالة التيشو كلتشر الخلايا الحية نسميها بالباساجنج، انه يصير عندي نقل الميكروب من وسط الى اخر، بالبكتيريا نسميها سب كلتشر. So it lost its virulence in humans by being specially cultured in an artificial medium for years. BCG prevents dissemination of the bacterium or the development of other life-threatening complications such as meningitis، بمعنى أنه هذا الBCG أو لقاح الBCG حيعمل على منع انتشار البكتيريا أو تطور المرض المهدد للحياة من ضمن المضاعفات اللي هو المننجايتس اللي هو التهاب السحايا. It is effective at reducing morbidity and mortality in children but less useful in the prevention of adult respiratory disease. يعني لقاح البي سي جي أثبت بأنه هو فعال في تقليل الأمراضية morbidity والوفيات mortality بالأطفال، لكن أقل كفاءة وأقل فائدة في منع الأمراض التنفسية أو أمراض الجهاز التنفسي في البالغين. وهذا أحد الأسباب اللي بعض الدول مثلا اليونايتد ستيتس يعني توقفت عن استخدام لقاح البي سي جي، لأنه شافوا مثلا أنه يكون أقل فعالية في حماية الأدلتس، بالإضافة طبعا إلى أنه التيوبركلوسيس غير منتشر في تلك المنطقة الجغرافية. Vaccine ranges from no protection to 70 to 80% protection. However, the vaccine is 70 to 80% effective against the most severe forms of the disease, such as TB meningitis in children. It is less effective in preventing respiratory disease, which is the more common form in adults. بمعنى أنه الفاكسين عندي حمايته تصل إلى 70-80% protection، ودائما فعاليته تكون بالتي بي مننجايتس بالأطفال، لكنه less effective بأن يمنعني الأمراض التنفسية بالأدلتس اللي هي more common إنه يصير عندي أمراض تنفسية وليس التي بي مننجايتس بالأطفال. Route of administration: BCG is given as a single intradermal داخل الجلد injection at the insertion of the deltoid into the lateral aspect of the left upper arm، انه يعطي بالعضلة الدالية والdeltoid into the lateral aspect of the left upper arm، بمعنى انه بالجانب او بالجانبيا بالذراع الايسر. The insertion of deltoid is most frequently used because the local complication rate is smallest when this site is used، بمعنى أنه هذه الطريقة من الحقن واستخدام هذا السايت اللي هو الدلتويد حيكون عندي شنو؟ حيكون عندي هو اللي يستخدم، لأنه وجدوا أنه المضاعفات اللوكال في هذا المكان من الحقن تكون دائما أقل نسبيا مقارنة بأماكن أو طرق حقن أخرى. Successful BCG vaccination، شلون أعرف أنه الفاكسينيشن مالت BCG نجح؟ حيصير عندي small blade of فقاعة raised and the successful vaccination leads to the development of small local swelling، حيصير عندي بعدها swelling within 2 weeks. بعدين lesion progresses to a pupule or shallow ulcer، يعني حيصير عندي تقرح أو ما يعرف بالpupule ulcer of approximately 10 mm diameter، قطرها 10 mm and heals within 12 weeks to form a small flat scar. حيصير عندي بعد أن تشفى بعد تقريبا 12 أسبوع حيصير عندي small flat scar اللي هي حيكون عندي الندبة الصغيرة. الادفيرس افكت او الاعراض الجانبيه حيكون عندي local ulceration and regional suppurative adenitis occur in 0.1 to 1% of the vaccine recipient. حيصير عندي تقرح موضعي
ويكون عندي أيضا خراج أو خراج التهابي، يعني جراحة حيصير عندي تقريبا 1/10 إلى 1% من الفاكسين ريسيبيانت. حيصير عندي كيلويدز اللي هي حيكون بالحالة اسكار مرتفعة وقبيحة. هنا قلنا فلات اسكار يعني تكون ويا مستوى الجلد، هنا حيصير عندي لا كبيرة ومرتفعة عن الجلد، اسكار وقبيحة الشكل. The insertion of deltoid is most frequently used because the local complication rate is smallest within the site or when that site is used. مثل ما قلنا نستعمل الدلتويد لأنه دائما تكون الادفيرس أو local complications هي أقل ما يمكن. If BCG is accidentally given to an immunocompromised patient, it can cause disseminated or life-threatening infection. إذا BCG أعطى عن طريق الخطأ إلى أشخاص عندهم مشكلة بالجهاز المناعي أو ضعف بالجهاز المناعي، فممكن يؤدي إلى انتشار infection أو إصابات قد تكون مهددة للحياة. عندي الآن لقاحات ضد مرض شلل الأطفال بوليو أو poliomyelitis. شلل الأطفال is a crippling and potentially deadly disease. مرض معوق أو قد يكون مميت في بعض الأحيان. It is caused by the polio virus. The virus spreads from person to person and can invade and infect person's brain and spinal cord causing paralysis. بمعنى أنه الفيروس ينتقل من شخص إلى آخر وقد ويصيب دماغ الإنسان والحبل الشوكي مسببا الشلل. There are two types are used of these vaccines. عندي نوع من الفاكسينات ضد مرض شلل الأطفال ما يعرف بالIPV اللي هو حستخدم بالinactivated polio virus الذي يعطى بالinjection developed by Jonas Salk, and weakened polio virus اللي هو عندي المضاعف اللي هو يعطى orally اللي يعرف أو يسمى بالOPV أو orally polio virus حيعطي الفاكسين، والIPV اللي هو الinactivated polio virus vaccine عندي بهاي الحالة الذي يعطى by injection. بالنسبة للOPV developed by Albert Sabin. The two vaccines have eradicated polio from the most of the countries in the world and reduced the worldwide incidence from an estimated 350,000 cases in 1988 to less than 2,000 cases in 2008 and to 2 only in 2017. بمعنى أنه هذه اللقاحين أو هذان اللقاحان ساهموا بالتخلص من مرض شلل الأطفال وبانخفاض عدد الإصابات في العالم من 350,000 ب 88 إلى أقل من 2000 بال 2008 ثم إلى شخصين فقط ب 2017. نجي للنوع الأول اللي هو ال IPV Inactivated Polio Virus. Based on polio grown in a type of monkey kidney tissue culture, which is then inactivated with formalin. It contains 3 serotypes of vaccine virus. بمعنى أنه هذا الفيروس inactivated سوف ينمى مسبقا بأنسجة كلى كدني القردة، بمعنى التيشو كلتشر، لأنه الفيروس يحتاج إلى خلايا حية كما تعرفون كي ينمو، which is then inactivated ثم يعمل inactivation باستخدام الفورمالين، ويحتوي لي هذا الفاكسين على 3 serotypes بمعنى 3 أنماط مصلية. serotypes بمعنى هو sub species بمعنى هو عندي genus species، وهذا sub species بمعنى أنه species يشترك بعدد من السيرفيس انتيجين لكنه ما زالت still there are variation بالهاي بعض السيرفيس انتيجين، لذلك يسمى بالسيروتايب او السيروفار، انه هي تشترك بسيرفيس انتيجين، هو مجموعة تشترك بالسيرفيس انتيجين لكن هناك بعض الاختلافات، لذلك يكون عندي هذا كأنه سب سبيشيز تصنيف تحت السبيشيز او النوع اللي يسمى بالسيروتايب او السيروفار. The injected SARS vaccine confer IgG-mediated immunity in the bloodstream, which prevents polio infection from progress to viremia and protects the motor neurons, thus eliminating the risk of bulbar polio
and post-polio syndrome. عندي هذا الفاكسين الانكتيفيتد راح يعطي لي IgG mediated immunity بالبلد ستريم، بالتالي حيمنع لي الفيريميا اللي هي انتشار أو وصول الفيروس إلى مجرى الدم. كذلك يحمي لي الموتور نيورونز المقصود بها الخلايا العصبية اللي لها إفكت أو أثر بعمل بعض الأعضاء والعضلات، بالتالي راح تستبعد لي أو أتخلص من خطر الإصابة بالبوست بوليو سيندروم واللي منها البلبر بوليو، بمعنى يكون عندي بالبوست بوليو سيندروم إنه بعد فترة طويلة من الانفكشن راح يصير عندي مضاعفات اللي هي البلبر بوليو اللي حيصير بيها بهاي الحالة حيصير عندي صعوبة بالبلع، حيصير ضيق بالتنفس أحيانا، النطق يتغير وذلك بسبب إصابة الأعصاب الدماغية المرتبطة بهذه العمليات. It offers واقصد هنا بالإت هو ال IPV Inactivated Polio Vaccine. It offers no protection to the mucosal lining of the intestine. الفيروس هذا أو البوليو فيروس يتكاثر بالميكوزال ميمبرين اللي بالأغشية المخاطية بالنيزوفورنكس وبعض الخلايا الانتستينز. أنا هنا حنطيه باي انجكشن، بالتالي طريقة الادمنستريشن هذه قد تؤدي إلى حد كبير إنه يكون عندي very limited mucosal immunity، بحيث يصير عندي مناعة محدودة بالأغشية المخاطية. بالتالي الفاكسينيتد أو الشخص المعطى أو الذي تلقى هذا اللقاح can or may still carry the disease and spread it to unvaccinated individuals. ليش؟ بما أنه المناعة بالأغشية المخاطية لم تكن كافية، لأنه هذا الفيروس يعطى عن طريق injection مثل ما قلنا IPV اللي هو الانكتيفيتد اللي يعطى عن طريق الانجكشن اللي هو الانكتيفيتد. بما أنه يعطى عن طريق الانجكشن بالتالي حتكون المناعة بالأغشية المخاطية أقل، بالتالي حتى الشخص الفاكسينيتد من يتعرض إلى الفيروس بالحقيقة، بما أنه الميكوزال ميمبرين مالته غير متعرضة سابقا لهذا الأنتيجين، فقد يكون هناك بعض الوقت اللازم حتى توصل الانتيبوديز من خلال البلاد ستريم تشتغل خلايا الذاكرة حتى تولد لي مناعة الكافية in order to cope with this virus أو يتم التعامل معه. في هذه الفترة بين دخول هذا الانتيجين إلى شخص ملقح واستجابة الجهاز المناعي إليه، أقصد خارج الميكوزال ميمبرين، قد يكون قادر على أنه يعبر الفيروس إلى شخص آخر، بالتالي لأنه يصير عندي في حالة ال IPV limited mucosal membrane. IPV has essentially no adverse effects، ما بي مساوئ أو آثار سلبية أو أعراض جانبية associated with it other than possible rare hypersensitivity reactions to trace quantities of antibiotics، بعد بعض hypersensitivity أو الحساسية التي سجلت للتريس أو ال very low concentrations of antibiotics. إذا تتذكرون قلنا اللقاحات تحتوي على الانتيبيوتكس لكي يحافظ على اللقاح من الانتي فانجل كأنتي فانجل يعمل وانتي بكتيريال يحافظ على اللقاح من contamination. نجي هنا للأورال ليب اتنيويتد فاكسين اللي هو الأو بي في. سابينز اللي مثل ما قلنا منه اخترعه العالم سابينز اللي هو الأورال بوليو فاكسين is a live attenuated vaccine contains 3 serotypes، أيضا يحتوي على 3 أنماط مصلية of vaccine virus. It replicates very efficiently in the gut ويعطى orally، بالتالي هنا حيصير عندي أتوقع يعني بالمقارنة مع الكلام اللي قلناه قبل شوية الميكوزال immunity أو الميكوزال membrane immunity حتكون أعلى لأنه أنت أعطي orally، بالتالي الميكوزال membrane بالintestine حتكون في حالة good immunity. The primary site of infection and replication
بمعنى أنه مثل ما ذكرنا أنه هذا الفيروس يتكاثر بالميوكس ميمبرين بالإيزوفورينكس داخل الدستن، بالتالي حيكون عندي هنا المناعة حتكون أفضل لأنه أعطيته أورالي، ويكون الفيروس unable to replicate efficiently within nervous system tissue shed in stool for up to 6 weeks following vaccination. The OPV proved to be superior in administration and also provided longer lasting immunity than the Salk vaccine. بمعنى أنه administration مالته orally مو injection، بالتالي خلينا نقول الأفضلية أو يعتبر أفضل مقارنة بالآي بي في، ويعطيني longer last immunity، الاميونيتي اللي يعطيها تقدم لفترة أطول. The trivalent oral polio trivalent لأنه قلنا 3 سيروتايب أو 3 سيروتايب يحتوي vaccine 7 on very rare occasions has been associated with paralysis، معناته أنه سجلت حالات نادرة جدا أنه يؤدي إلى حدوث شلل اللي ما يعرف بالvaccine associated paralytic poliomyelitis، اللي هي البوليومايلايتس أو شلل البوليومايلايتس اللي يتعلق بالفاكسين أو المرتبط بالفاكسين، حدث عندي في نسبة تعادل أو ريت يعادل 1 لكل 750,000 vaccine recipient. عندنا الآن ال DPT vaccine اللي هو mixture of the 3 vaccines to immunize against diphtheria D, pertussis P and tetanus، بمعنى هو خليط من عدة فاكسينات أو أنتيجينات حتى يعطيني مناعة ضد الخناق، السعال الديكي ومرض القزاز. بالنسبة للخناق caused by aerobic gram-positive bacillus، diphtheria caused by aerobic gram-positive bacillus اللي هي Corynebacterium diphtheria. الكومبليكيشنز أو المضاعفات التي تتلازم أو ترتبط بهذا المرض غالبا ما تعود إلى التوكسين أو سم هذه البكتيريا، و most of common complications are myocarditis and neuritis، بمعنى التهاب العضلات القلبية والتهاب الأعصاب أو الأعصاب المحيطية. Death occurs in 5 to 10% for respiratory disease، وقد يحصل الموت بنسبة 5 إلى 10% بسبب الأمراض التنفسية. Pertussis اللي هو السعال الديكي. It is highly contagious respiratory infection caused by Bordetella pertussis. Several complications are common، بمعنى أنه عندي complication أيضا بهذا المرض اللي سببه Bordetella pertussis اللي هو النيمونيا التهاب الرئوي، seizures اللي هي يصير عندي نوبات بسلوك خلينا نقول abnormal أو غير طبيعي للمريض بسبب اعتلال أو حدوث خلل في كهربائية الدماغ، وانسفالوباثي اللي هو اعتلال بالدماغ أيضا. تيتانوس اللي هو القزاز it is caused by anaerobic gram-positive spore-forming bacteria اللي هي Clostridium tetani. Tetanus complications include laryngospasm تشنج بالحنجرة، aspiration pneumonia أو aspiration pneumonia اللي هو يحصل عند استنشاق الجيرمز أو الميكروبز من خلال النيزوفورينكس أو من خلال الستومك، بمعنى أنه حيصير عندي استنشاق لهذه الجيرمز الموجودة في الفود بارتيكلز أو whatever، بيسبب لي عندي بهالحالة infection بالايرويز، وقد يقود أيضا إلى الديث. minor reactions هنا بديت أحكي على DPT vaccine وليس على الأمراض أو الإمراضية. minor reactions are quite frequent in 20 to 50% of vaccines أو vaccinees، بمعنى الأشخاص الملقحين، هنا أنا عندي حرف إي المفروض vaccines. Minor reactions are quite frequent in 20 to 50% of vaccines. Local reactions include حيصير عندي يعني التفاعلات الموضعية، حيكون عندي inflammation بموضع الحقن، induration تصلب or painless nodule عقد غير مؤلمة at the site of injection.
these are progressively more common after the first injection. أنه تكون أكثر شيوعا بعد الانجكشن الأول. Moderate reactions occur to 0.1% to 1% of children and include يعني reactions متوسطة الشدة تحصل بهذه النسبة من 0.1% to 1% بالأطفال تتضمن ongoing crying اللي هو البكاء المستمر. عندي fever توصل ل 40 سنتيغراد، unusual screaming صراخ وبكاء شديد high pitched crying. Several problems happen very rarely in 1 to 140,000 doses of DPT include يعني عندي حالة تحصل كل 140,000 اللي هي serious allergic reaction prolonged seizures اللي قلنا النوبات اللي تحصل سلوك غير طبيعي بسبب اختلال في كهربائية الدماغ and encephalopathy اللي هو اعتلال بالدماغ or even death تحصل كل واحد من 140,000 عند إعطاء جرعة لقاح DPT. عندي الآن MMR vaccine اللي هو composed of 3 live attenuated vaccine اللي هي ضد الميزلز الحصبة المامبس ثم الروبيلا الحصبة الألمانية الحصبة والنقاف والحصبة الألمانية. الميزلز caused by pyramids of Reddy RNA virus اللي هو الفيروسات المخاطية والcomplications أو مضاعفات هي الدايريا الإسهال اوتيتس ميديا التهاب الأذن الوسطى نيمونيا التهاب الرئوي and encephalitis اللي هو التهاب الأغشية الدماغية. الممبس أو النقاف هو caused by pyramids of Reddy RNA complications هو CNS involvement central nervous system orchitis اللي هو inflammation of one or both testicles pancreatitis اللي هو عندنا التهاب البنكرياس والديفنس اللي هو الصمم. الروبيلا اللي caused by Togaviridae RNA virus اللي هو complications in children rare ممكن يحصل arthralgia اللي هو ألم المفاصل or arthritis التهاب المفاصل thrombocytopenia purpura اللي يكون عندي بالحالة قلة صفيحات دموية قد تؤدي إلى نزيف داخلي أيضا بحيث يحدث راش أو حكة بالجلد واحمرار مع وجود ندب أو سبوتس بنفسجية على سطح الجلد. encephalitis اللي هو التهاب الدماغ والنورايتس التهاب الأعصاب المحيطية أو الأعصاب orchitis هو inflammation of one or both testicles. Major concerns is congenital rubella syndrome يعني أنا الروبيلا هي عادة تسبب mild disease بالأدلت لكن اللي يهمني هو الcongenital rubella من الأم المصابة تعبر الفيروس بعد أن يصير بها فيريميا بحيث أنه الفيروس وصل لها للدم وتعبر عن طريق البلاسينتا للجنين وتصير إلى مضاعفات خطيرة. إذا اللي يهمني أني أو الأخطر هو الcongenital rubella syndrome اللي as up to 85% of infants affected during first trimester الثلث الأول من الحمل when placenta and fetus infected during viremia. Infection may affect all organs may lead to fetal death حيصير عندي يعني ولادة ميتة premature delivery deafness صمم كاتاراكت الماء الأبيض الهارت ديفكتس مشاكل أو خلل بالقلب مايكروسيفالي اللي حيكون عندي صغر في حجم الرأس أو ضمور mental retardation إعاقة عقلية وتحطم أو ضرر كبير في الطحال والكبد. This highly effective vaccine is administered subcutaneously in 2 doses. The first MMR dose is recommended at the age of 12 to 15 months and the second at the child's entry school, age 4 to 6 years. The dose given before 12 months of age will not be counted. هاي خلينا نقول الدوزز بالنسبة لل MMR vaccine. البيربس عندي من الروبيلا portion of this vaccine مثل ما قلنا انه هو يسبب لي mild let's say pathology or pathogenesis بالadults لكن أنا من الألقح عندي هدفين. أول شيء يعني أمنع خلينا نقول الروبيلا بصورة عامة لكن الهدف الأكبر عندي هو protect against congenital rubella syndrome يعني شنو أمنع من الروبيلا الخلقية اللي تصير أثناء
عبور الفيروس من الأم إلى الطفل أثناء الحمل، which it by itself a mild disease مثل ما قلنا بالأدلتس، لكن أنا يهمني إنه أمنع الكونجنتال روبيلا. شلون راح أمنعها؟ حتى نشوف مثلا إحنا مثل ما قلنا عندي هنا الجرعة أو جرعتين عندي من الام ار. مثلا في بعض الدول مثل بريطانيا فيطلبون من النساء اللي على يعني لديهم رغبة بالإنجاب إنه قبل ما تصير بريجننت تشيك هل هي اميون ضد الروبيلا أو لا، أو هل هي الريكوردز مالتها أو الهيستوري مالتها تلقت جرعة واحدة ام ار. في هاي الحالة يطلبون منها تلقح ام ار حتى تبعد خطر إصابة الكونجنيتال روبيلا على الجنين أثناء الحمل. فالغرض خلينا نقول من مثل ما قلنا من الروبيلا او وجود الروبيلا بهذا اللقاح حتى احمي من الروبيلا، لكن الهدف الاهم هو احمي من الكونجنيتال روبيلا سيندروم، وهي عبور الفيروس من الام الى الجنين عن طريق البلاسينتا اثناء الحمل. بالتالي ايفن النساء اللي لم يحصلوا على جرعتين من اللقاح سابقا خلال الميديكال هيستوري مالتهم يطلب منهم ان يلقحون ضد الروبيلا قبل التفكير بإنجاب طفل. Because MMR is a liver attenuated vaccine, non-allergy related side effects are noted 5 to 12 days following immunization. شنو هي non-allergy related side effects اللي تحصل بعد 5 إلى 12 يوم من التلقيح؟ هي fever and rash are relatively common, experienced by 5% to 15% of recipients. يعني يصير عندي حمى وحكة ب 5 إلى 15% من مستقبلي للقاح. Transient arthritis has been reported، يعني يصير عندي التهاب مفاصل عابر. thrombocytopenia قلة الصفيحات الدموية وهو رير نادر. encephalopathy اللي هو يصير عندي يعني اعتلال بالدماغ وأيضا يكون عندي رير. A general rule of thumb هنا بمعنى يعني هذا مصطلح خلينا نقول إحصائي يقصد به نسبة 1 إلى 10 اللي يسموها rule of thumb means 1 to 10 or 1 of 10 اللي هي is the rule of 10 about 10% children get rash approximately 10 days after vaccination. يعني يحصل about 10% of children بمعنى rule of 1 of 10 اللي هو rule of thumb يحصل بيهم الراش بعد 10 أيام من الفاكسين administration. الموانع الاحتياطات اللي هي contraindications and precautions. severe allergic reaction to vaccine component or following prior dose. pregnancy عندنا هنا. immunosuppressions اللي هي خلينا نقول ضعف بالجهاز المناعي moderate or severe acute illness. recent blood product receive إذا كان الشخص اللي يود التلقيح هنا بيستلم توا دم او بلازما او whatever، لانه حيصير عندي interference بين الانتي بوديز الموجوده، كانه مثل الحاله اللي ذكرناها بالبدايه اللي هي الانترفيرنس من يصير بين الباسيف انتي بوديز والاميونايزيشن، فيصير عندي interference. لذلك هاي خلينا نقول precaution انه recent blood product receive عندي الاميونوكومبريشنز او الاميونوسبريشن عفوا moderate or severe acute illness او البريجنانسي. الآن عندي الهيباتيتس بي فاكسين. hepatitis B infection caused by Hepatnaviridae family اللي هو DNA virus. hepatitis B vaccine consists of purified hepatitis B surface antigen particles produced through recombinant DNA technology ENIS كما أخذنا بالمحاضرة الثانية. Vaccine usually is given intramuscularly as a 3-dose series. 3 doses induce seroconversion in 90 to 95% of healthy infants, children and adults. بمعنى أنه الفاكسين هنا بعد 3 جرعات أعطاني 90 إلى 95% سيروكونفرجن، والمقصود بالسيروكونفرجن أنه كشف أو التحري عن الأجسام المضادة في سيرم الأشخاص أو الريسيبيانت لهذا اللقاح أعطاني بوزيتيف بنسبة 90 إلى 95% من الفاكسيني أو الأشخاص الملقحين. Rotavirus vaccine in early childhood
the single most important cause of severe dehydrating diarrhea، بمعنى أنه يسبب لي الدايريا الإسهال المصحوب بالجفاف، اللي يسببه هو الروتافيروس infection، روتافيروس اللي هو Rioviridae family. The pentavalent vaccine اللقاح الخماسي protects against rotavirus gastroenteritis والتهاب المعدة والأمعاء. الطريقة هي oral و 3 doses بالشهر الثاني والرابع والسادس بعد الولادة. هيموفيلوس انفلونزا تايب بي فاكسين. نوع الفاكسين هذا conjugate، لا تتذكرون أخذناه بالconjugate فاكسين. Number of doses 3 doses. Adverse reactions أو الآثار السلبية mild local reaction. Inject site artemethy or for infants اللي هو في وسط عضلة الفخذ من الجانب الخارجي أو الجزء الخارجي. Injection type هو intramuscular given as quadruple or pentavalent vaccine، يا إما بالرباعي أو الخماسي يعطى. الآن نتحدث عن الهيموفيلوس انفلونزا تايب بي نفسها. هيموفيلوس تايب انفلونزا is a gram negative Coccobacillus اللي هو مكورات عصوية. It is generally aerobic but can grow as a facultative anaerobe، إنه هي هوائية لكن لا هوائية اختيارية. It causes severe pneumonia، التهاب رئوي، meningitis، سحايا and other invasive diseases. 15 to 30% of children who survive Haemophilus influenza type B meningitis may develop permanent neurological disability، يعني اللي ينجو منها ممكن يصير عنده neurological disability including يكون عنده brain damage، hearing loss، mental retardation، إعاقة عقلية. And 5 to 10% cases of Haemophilus influenza type B meningitis are at risk of dying، أنه ممكن يحصل بها وفاة. Vaccines require more than one dose. هنالك 4 reasons that babies، هنالك 4 أسباب أنه الأطفال and even teens or adults أو المراهقين أو البالغين أنه يعطون الفاكسين for the first time may need more than one dose. أنه ليش يحتاجون إلى أكثر من جرعة؟ هذه الأسباب الأربعة هي التالي. For some vaccines, primarily inactivated vaccine، بصورة أساسية inactivated vaccines يعني microbe inactivated، the first dose does not provide as much immunity as possible. ما راح تنطيني مناعة كافية بالشكل أو مناعة بالشكل الكافي. So more than one dose is needed to build more complete immunity. لذلك نحتاج أكثر من جرعة واحدة حتى نبني أو نأسس لمناعة كاملة. The vaccine that protects against the bacteria Haemophilus influenza type B which causes meningitis is a good example. وخير مثال على ذلك هو اللقاح الإنفلونزا type B. In other cases such as the DTaP اللي هو diphtheria, tetanus and pertussis vaccine which protects against diphtheria, tetanus and pertussis, the initial series of 4 shots that children receive as parts of their infant immunization helps them build immunity. After a while, however, the immunity begins to wear off. At that point, a booster dose is needed to bring immunity level back up. معناتها انه انا بعد ما انطي اني الجرعة الخاصة بكورس اللقاح هاي كاملة وابني عندهم مناعة، بعد فترة حيصير هبوط في هذه المناعة أو انخفاض. في ذلك الوقت أنا أعطي booster dose to bring immunity levels back up حتى أرجع مستوى المناعة عندي أعلى. This booster dose is needed at 4 years through 6 years old for DTaP. Another booster against these diseases is needed at 11 or 12 years of age. بعدها بوستر ثانية بال 11 or 12 of age. This booster for all the children and teens and adults too is called Tdap. يعني عندي هنا سميناها الديتاب فاكسين، بعدين البوستر دوز اللي انطيناها بال4 لل6 ديتاب، لكن اللي انطيناها بعمر 11 ل 12 سميناها Tdap. For some vaccines, primarily vaccines, studies have shown that more than one dose is needed for everyone to develop the best immune response.
For example, after one dose of the MMR vaccine, some people may not develop enough antibodies to fight off infection. The second dose helps make sure that almost everyone is protected with the MMR اللي هي عندي primarily live vaccine live attenuated. مثل ما شفنا مثال MMR وقلنا سابقا انه حتى الحوامل او يرغبون بانجاب طفل يشيكون الريكوردز مالتهم اذا ملقحين جرعه واحده من الMMR يطلبون منهم اللقاح بجرعه ثانيه حتى يحموهم من الجنين مالتهم من الكونجنيتال روبيلا. فهنا يقول انه live attenuated مثلا احيانا تحتاج الى اكثر من جرعه to develop the best immune response. نعطي مثال MMR. Some people may not develop enough antibodies to fight off infection. The second dose helps make sure that almost everyone is protected. إنه الجرعة الثانية تساعد في التأكد بأنه كل الملقحين و everyone is protected. Finally, in case of the flu vaccine, adults and children older than 6 months need to get a dose every year. فيما يخص لقاح الإنفلونزا البالغين والأطفال فوق عمر 6 أشهر need to get a dose every year. Children يعني يعطون جرعة كل سنة. Children 6 months through 8 years old who have never gotten the flu vaccine in the past or have only gotten 1 dose in the past years need 2 doses the first year they are vaccinated against flu for best protection. بمعنى بأنه الأطفال من 6 أشهر إلى 8 سنوات اللي ما تلقحين لقاح الإنفلونزا سابقا or have only gotten 1 dose أو ماخذين فقط جرعة واحدة بالسنوات السابقة لازم يأخذون دوزين بالسنة الأولى حتى ضد الفلو حتى يحصلون على best protection. Then annual flu shots are needed ثم سنويا because the disease causing virus may be different from year to year. مثل ما قلنا تصير بالفيروسات mutations وطفرات وتغييرات جينية تؤدي إلى تغييرات تركيبية تؤدي إلى اختلاف في الانتيجينيسيتي لهذا الفيروس وبالتالي يجب خلينا نقول عمل update أو تحديث للإيمون سيستم مالتنا يتوافق مع الابديت اللي يصير بالفيروس mutations والتغيير اللي يصير بالفيروس. Every year the flu vaccine is designed to prevent the specific virus that experts predict will be circulating. فكل سنة إنه الفلو vaccine designed حتى to prevent the specific viruses that experts will be circulating حتى نمنع انتشار الفيروسات اللي يدرسونها الexperts أو الخبراء من خلال إنه نعمل لقاحات جديدة. Vaccination delivery إعطاء الفاكسين يا إما يتم عن طريق مراكز رعاية الأمومة والطفل أو عن طريق الحملات اللي تذهب مثل تشوفون عندنا بالعراق أنه يدقون الباب على البيوت عندكم أطفال إلى آخره ويسجلوهم ويتابعوهم ويعملون حملات تلقيحية خاصة ضد مرض شلل الأطفال. So vaccination delivery. Childhood vaccination is usually provided as a routine service in maternal child health clinics or other health facilities. معناته انه childhood vaccination يا اما يجرى بكروتين سيرفيس يعني خدمة روتينية بمراكز رعاية الأمومة والطفل والعيادات clinics or other health facilities أو مؤسسات صحية أخرى. Children should receive the vaccination they need at the right age during schedule or drop-in clinic visits. بمعنى أنه لازم يأخذوه بأعمار محددة من خلال الجدول drop-in clinic visits. Most countries have a recommended vaccination schedule. كل أو معظم الدول عندها recommended vaccination schedule قلنا وقد تختلف من دولة لأخرى حسب طبيعة الأمراض المنتشرة في تلك المنطقة الجغرافية. That is the ages at which children should receive each dose of various vaccines. بمعنى محدد بيها كل عمر لازم الطفل يستقبل أو يأخذ بجرعة من مختلف اللقاحات. Vaccination can also be delivered in campaigns حملات where vaccine teams فرق التطعيم أو التحصين try to vaccinate all eligible persons within a few days or weeks in targeted area. بمعنى أنه فرق التحصين تفتر على البيوت حتى تلقح كل الأشخاص المشمولين خلال فترة أيام أو أسابيع
التوزيع في منطقة جغرافية معينة أو المحددة اللي بها الكامبينز. Such campaigns sometimes deliver only one vaccine, but sometimes include other vaccination and or other preventive health interventions. معنى أنه يا إما لقاح واحد أو مثلا مواد أخرى مثل فيتامين إي اللي بدأ يعطى ببرامج التلقيح العالمية أولا حتى لأنه يعني نسبة كبيرة من الأطفال في البلدان النامية عندها نقص في فيتامين A مما يؤثر على نموهم وكذلك قدرة الجهاز المناعي to combat infections. لذلك قاموا مع اللقاح يعطون فيتامين A حتى يتخلصون من مشكلة نقص فيتامين A عند الأطفال. These campaigns usually send health workers to the community to vaccine children at local places such as school, churches or mosques and do not rely on parents to bring their children to health facility. بمعنى أنه هذه الحملات ترسل الفرق الصحية إلى المجتمعات أو الأشخاص الذي خلينا نقول يجري تلقيح أطفالهم في أماكنهم مثل المدارس، الكنائس، الجوامع، ولا تعتمد أنه الآباء أنه يجلبون أطفالهم إلى المنشآت أو المراكز الصحية. بهذا انتهت المحاضرة الرابعة. شكرا لكم.